عسلامة. اليوم جيت بنحب نحكي لكم على التوجيه بعد الباك. مبروك عليكم الناس الكل اللي خذيتوا الباك متاعكم واللي مازالوا الله يسهل لكم ان شاء الله. شنو الشيء اللي خليني نحب نحكي في الموضوع هذايا؟ انا كيف نشوف لي دكتورون لي باك بلس 6 بلس 7 ميم بلس 12 بارفوا وقاعدين في الشوماج، نحس يعني واجب وطني اني نقدم اموان نصيحه للي نوفو باشوليي. دونك خذيت الباك متاعك وتحب تتوجه، هو ذيك التوجيه هو اللي باش يحدد لك مستقبلك كامل. نقولوا معناها ينجموا زوز وحيد باغ اكزومبل يختاروا نفس الحاجه، مي ابري كل واحد مستقبله سي فري. مي علاش؟ خاطر دي لو ديبي لو بروجي سي با لو ميم. خمم انت نهار اخر كي مثلا باش تخدم، اسكو انت من النوع اللي تحب تخدم، نقولوا احنا في تونس مسمار في حيط، والا انت تحب تخدم، تحب تولي ان شيف دو بروجي وانت هو اللي توفر الخدامي في بلادك، خاطر سا شونج تو. به بالنسبة للجماعة أنا اللي نجم ننصحهم الأكثر هما جماعة الباك سيونس باك مات بريسك كيف سي لا ميم شوز. تو ثم حتى باك انفورماتيك براتيكمون سا فيرس دون لو ميم les mêmes filières après presque. Ça dépend les spécialités, ça dépend les options. Donc بالنسبة اللي عاملين باك سيونس، إذا كانك تحب تمشي باغ اكزومبل في السونتي راهي ديما معناتها ال ريكروت داكوغ. مي باش نقول لكم علاش نجموا تعملوها هذيك الحاجه مثلا سونتي. اذا كانكم باش تعملوها لازمكم تكونوا عارفين علاش تحبوا تعملوها. اذا كانك تحب تعمل سونتي باش نهار اخر تدبر خيريه وتخدم على روحك اتسيتيرا داكوغ. مي اذا كان البروجي نتاعك نهار اخر باش تخرج لبرا، نحب نقول لك اللي هما سو سون دي ميتيي ريغلومونتي. اش معناها ريغلومونتي؟ يعني مش مستعرف بهم في الاوروب، مش مستعرف بهم في كندا ني اون امريك. اون امريك دونك ما فيهمش حتى ايكيفالونس. لي باك بلس 3 سونتي ما فيهمش حتى ايكيفالونس، لازم تعاود من الاول وجديد. وكي نعطيكم معلومه نعطيها لكم معناتها من واقع الحدث، يعني نعرف شكون هونيا من صاحباتي وكل شيء، وثم شكون بدل كومبليتمون الشمام نتاعو، ثم شكون عاود من الاول وجديد تالمو يحب يكون انفيرميير ولا ساج فام اتسيتيرا اتسيتيرا داكوغ. لي ميدسان كيف سو سون دي ميتيير ريغلومونتي. دونك انك تحب تخرج لبرا تنجم تخرج لبرا تعمل ستاج، ما ينفوا ستاج نتاعك وفا وتخرج باغ اكزومبل ان دكتور، لازمك تعمل بالنسبه للدكتور بالنسبه يعني سونتي ما ثماش ايكيفالونس، سي جونغ تعاود من الاول جديد. وبالنسبه لي دكتور ثم ايكيفالونس، سي جونغ ان كونكور بيان ان اكزامان اللي معناتها الاسئله نتاعو بريسك على الفورماسيون نتاعك كامله. بعد الباك سيونس شنية الحاجة الأخرى اللي تنجموا تعملوها؟ انجينيور تعدي بريباراتوار. هذيك هي الحاجة اللي اخترتها أنا بعد الباك نتاعي. عملت بريباراتوار 2 ans و بون لا بروميير اني جو لي راتي بور لا سامبل ريزون لأن حبيت نعدي كونكور ميديسين، مي الحمد لله يا ربي ما خديتوش، الحمد لله يا ربي مشيش ميديسين. دونك عديت كونكور بريباراتوار ومن بعديك تختار اسكو سي ديجا دي لو ديبي ثم بليزيور بريبا. ثم بريبار فيزيك شيمي بيو بيولوجي، ثم بريباراتوار MP, je pense elle s'appelle MP, maths physique. Donc ça dépend de la spécialité اللي باش تختارها. اما il faut dire اللي هو سيكل انجينيور يحلك اكثر افاق البرا. طالبين ياسر لي انجينيور دونك دوكو ميم بعد حتى ما خرجتش بالمويا نتاعك بعد الباك، تنجم تخرج بعد الباك بلس 5 نتاعك داكور. بعد السيكل انجينيور نتاعك نجم تخرج. طالبين ياسر، طالبين سكون ابل en France en Europe généralement les formations en alternance, c'est-à-dire master et le travail en même temps. Voilà. نجم زيادة تعمل سيستم LMD ليسانس، سيستم ليسانس ماستر تيز. مي لازم تعرف روحك علاش عامله. كي تعمل سيستم كي تتبع السيستم تاع LMD باش تاخذ بعد 3 سنين باش تاخذ ليسانس. اذا كانك تميزت ثم دي بورس نجم تخرج لبرا، واذا كانك معناتها فوالا نجحت وبرا، دونك من بعديك اش باش تعمل ماستر. باش تبدا تضيع في وقتك. على ضيع في وقتك على خاطر راك تشوفوا فيهم من تويكا. انا نتفكر قررني بروف نتاع برودكسيون فوراجير، نحييه اذا كانوا اذا كانوا مازال حي الله وكانوا مات الله يرحمه. قريت عنده مش ياسر حكاية جمعتين حاجة كما هكايا، ماتيغ اسمها برودكسيون فوراجير.
دونك قالنا وقتها كلمة قعدت في مخي، المصيبة كان عمت خفت. اش معناتها؟ يعني انت عملت باي اكزومبل، هذا هو الموضوع اللي خاصة اللي نحب نحكي فيه. انت مثلا عملت ليسونس، تخرجت لميمة، تستنى في ولده تحبو يخدم اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك بعد باك بلس 3 اش باش تقول؟ تستنى في ولده باش يخدم، ما لقاش خدمه، ما نجحش في كابيس اتسيتيرا اتسيتيرا. سي تو افي نورمال. علاش؟ على خاطر حاجتين ما يطلبوش ياسر، والكلام ده موجودين ولا ساده موجودين، معناتها لي ميتري اللي عندهم لي ليسونس تو موجودين برشا. دونك دوموند اطلب اكثر من لوفر. دونك هي شو تقول؟ سي با غراف. نتفكر وقتها يحكي لنا هكا، سي با غراف. والجار تعمل ماستر وما نجحش، وما خدمش يعني بالدبلوم تاعو طونك بروف وفوالا. الاخرى تجي تقول انا بنتي بالتاز وما خديت ما خدمت. الاخرى تجي تقول انا التاز نتاعها عندها 10 سنين اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك هذيك هي المصيبه كان عمت خفت. دونك انا شنو ننصحكم؟ ركزوا بالباهي قبل ما تختاروا. دونك اللي باش يعمل ليسونس نجم تعملها باش من بعديك تحل بروجي، نجم تخمم في بروجي، نعرفش تحل ليكول، تحل روضه، تحل ميم تبعد شويه على الدومين. اذا كانك باي اكزومبل عملت ليسونس ماركتينغ وحاجه في الكوميرس، نجم حتى تحل نعرفش صالون دو تي، تحل. خمموا في لي زيدي دو بروجي. صحيح لازمهم فلوس، مي خمموا. ما نعرفش اذا كان عندكم دي سوبفونسيون من الفامي، اذا كانكم نتوما تخدموا باراليل، يعني ما لازمكمش يعني تقولوا احنا نقراو جوست باش من بعديك ندبروا بلاصه من عند الحاكم. سا انا كونتر. علاش؟ على خاطرني كيما قلت لكم كيف نشوف يعني كلكو سوا من صاحباتي والا من ولا في اللي نشوف فيهم تويكا، يعني مئات اذا كان مش الالاف اللي تويكا معناها عاملين دي غريف تو على خاطر بعد باك بلس 12 ويعني ومازالوا ما خدموش. شيء اسف، شيء يحرق القلب. دونك اني نصحتكم، وربي ينجحكم وربي يوجهكم خير.